السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأحبائي، إنني أرجوكم أنكم بخير. الله سبحانه وتعالى أتحفكم بمنن وتحف، وأنزل عليكم شآبيب الرحمة، ونحن أيضا بخير وعافية. إنني اليوم أنقل أمامكم عبارات عربية حررها الشيخ سماحة الشيخ أبو الحسن علي الحسني الندوي رحمة الله عليه رحمة واسعة، التي نقلها الشيخ الدكتور سعيد الرحمن العاظمي في صحيفته الشهيرة البعث الإسلامي. موضوعه العبقري العصامي، وكل من له إلمام تام بهذه الصحيفة الشهيرة البعث الإسلامي أنه يعلم أن هذه العبارة التي سأقرأها أمامكم عبارة مهمة. فإليكم هذه العبارة: بسم الله الرحمن الرحيم. العبقري العصامي الذي يأخذ من علوم الغرب ما تفتقر إليه أمته وبلاده، وما ينفع عمليا، وما ليس عليه طابع غرب أو شرق، إنما هي علوم تجريبية تطبيقية، وينفض عن كل ما يأخذه من الغرب غبارا لصق به في القرون المظلمة، وفي عصر الثورة على الدين، وفي حالة توتر أعصاب وقلق نفوس. يأخذ العلوم المفيدة مجردة من روح الإلحاد والعداء للدين ومن النتائج الخاطئة، ويدعمها بالإيمان بفاطر الكون ومدبره، ويستنتج منها نتائج أعظم وأوسع وأعمق وأكثر سعادة للإنسانية مما توصل إليه أساتذتها الغربيون. العبقري العصامي الذي لا ينظر إلى الغرب كإمام وزعيم خالد، وإلى نفسه كمقلد وتلميذ دائم، إنما ينظر إلى الغرب كزميل سبق، وكقرين تفوق في بعض العلوم المادية والمعاشية، فيأخذ منه ما فاته من التجارب، ويفيض عليه بدوره ما سعد به من تراث النبوة، ويعتقد أنه إن كان في حاجة إلى أن يتعلم من الغرب كثيرا، فالغرب في حاجة إلى أن يتعلم من الغرب كثيرا، فالغرب في حاجة إلى أن يتعلم منه كثيرا، وربما كان ما يتعلمه الغرب منه أفضل مما يتعلمه هو من الغرب. ويحاول أن ينهج بذكائه وجمعه بين حسنات الغرب والشرق وقوى الروحانية والمادية، ويضيف إلى المدارس الفكرية والمناهج الحضارية مدرسة جديدة تستحق كل عناية ودراسة وتقليد واتباع. هذا هو العبقري العصامي الذي لا يزال مفقودا في صفوف القادة والزعماء في العالم الإسلامي على كثرتهم وتنوعهم، وهذا هو العملاق حقا الذي يبدو في جانبه القادة المقلدون المطبقون صغارا متواضعين كالأقزام، سماحة العلامة الندوي رحمه الله. هذه عبارة حررها يراع الشيخ سماحة الشيخ العلامة الندوي رحمة الله عليه، فإنني ألتمسكم أن تحفظوا هذه العبارة وتستحضروها وتستعملوها في جملكم، وتستفيدوا بهذه العبارة فكرة علميا فكريا دعويا. والكتاب والصحيفة التي ذكرها الدكتور سعيد الرحمن العاظمي الندوي حفظه الله ورعى، مدير دار العلوم ندوة العلماء، في صحيفته الشهيرة البعث الإسلامي التي أنشأها فقيد الكاتب الشهير محمد الحسني رحمة الله عليه.
شكرا جزاكم الله وأحسن الجزاء. وإليكم هذه الصحيفة البعث الإسلامي. البعث الإسلامي هذه الصحيفة التي تصدر من دار العلوم ندوة العلماء تحت رئاسة الدكتور سعيد الرحمن العاظمي الندوي، والتي يعتني بإخراجها وبإصدارها أستاذي المبجل الدكتور محمد فرمان النيبالي، الذي هو إمام عظيم للمسجد الجامع لندوة العلماء. جزاكم الله أحسن الجزاء.